مرحبا شباب، اليوم اقدم لكم سيت عراقي يعمل على جميع الاجهزة، على اي جهاز يشتغل. جربته على الاجهزة الضعيفة اشتغل. اكو بعض الاخوة يسألون يقولون من اضيف السيت للاورج يخرج، السبب من كثرة الايقاعات. السيت اذا موجودة به هواي ايقاعات ما راح يشتغل، الا جهاز حديث يلا يشتغل. فسويت هذا السيت وخليته يشتغل على اي جهاز، جهاز جالكسي دوز، جالكسي جراند، هاي الاجهزة الجي 1، الاي 5، هذا يشتغل عليهن، على اي جهاز يشتغل. مثلا تريد تعزف اي شيء راح تلقى الايقاع موجود والاصوات. هذا السيت نفس السيت العراقي اللي رفعته قبل فترة، لان الاصوات موجودات يعني ما مغير بيهن، والايقاعات بس الايقاعات قللت من عندهن، خليت 15 ايقاع وغيرت كم واحد. يعني مثلا تريد تعزف تشوبي، تعزف كردي، عربي، اي شيء تريد تعزف الايقاع موجود. هذين الايقاعات 15 ايقاع. عربي، كردي، مصري، اي شيء تريد تعزف، معزوفات. المهم هذني بكلمة الباد، نفس السيت اللي رفعته قبل فترة، سيت عراقي مكتوب 2017، نفس سيته. أتمنى السيت يعجبكم، مع تحياتي لكم حمزة ورك.